دار الأيتام دي بقى بيحصل فيها كوارث. وقفت قدام الدار أبصلها بكل عمق. نظرة واحد العفاريت بيحكوا عنه لأطفالهم عشان يخافوا ويناموا. ومن كتر ما أنا تقريبا حرقت نفسي مرة واتنين ومبيعات المجلة راحت في داهية بسببي، فالمدير قال لي آخرك المقال الجاي، لو ما قدمتش حاجة ترفع مبيعاتنا تاني فمش عايزة أشوف وشك تاني. وبدأت أدور هنا وهناك، كتبت عنها 6 مرات، مشاعر زينهم تقريبا هيطردوني لو شافوني هناك من كتر ما زهقوا مني. مقابر الغفير نفسه هيصحى من موته يشتمني. الممثلة اللي اتقتلت تقريبا أهلها رفعوا قضية عني من كتر ما شطحت بخيالي في موضوعها. وهي شائل عليه من نظور أختي وفضفض معاها عشان تدلني على بواب العمارة بتاعتها. وبعد سجارة وكوباية شاي قال لي إنه هيوديني لدار أيتام بيقولوا إنها مسكونة. حسيت إن الموضوع جديد وهياكل مع الناس اللي قلبها حنين ويا حرام والكلام ده كله. دخلنا على حارس الدار واللي كان توأم بواب عمارة أختي، وحسيت إن هضحك من شكلهم، نفس الشنب والأحمة والجلابية كأني في فيلم عرب، حتى صوتهم واحد تقريبا. سلمت على حارس الدار واللي كان اسمه محروس. أخوه فهمه إن عايز أسمع حكاية العفريتة اللي بتظهر بالليل عند الحوش عشان أكتب عنها. الراجل خاف جدا، بس لما عرف ان مش هكتب اسم حد خالص وهغير التفاصيل وكمان الموضوع فيه 200 جنيه وعلبة سجاير مستوردة، وافق وابتسم كمان. مشى بواب العمارة وقعدت مع محروس. كان الجو وقتها بالليل والدار تقريبا ما فيهاش اي صوت. طلبت من محروس يحكي لي عن الدار شوية وعن العفريتة اللي بتظهر. خد نفس من السيجارة بعمق وبدأ يتكلم. الدار دي يا بيه بتاخد البنات من وهم عندهم يوم، تربيهم وتعلمهم لحد ما يبقى عندهم 16 سنة، وولاد الحلال بيجوا كل فترة يتبنوا اللي بيلاقوا أخلاقها كويسة. وكملت ال16 سنة تقريبا. عدد البنات هنا يا بيه 100 بنت من كل الأعمار، بيعلمون كل حاجة من الألف للياء لحد ما تبقى البنت طالعة كأنها متربية في عيلة. طب وإيه حكاية العفريتة دي بقى؟ دي بقى بنت حاولت تهرب يا بيه من الدار ووقعت من على السور وماتت. طب طب ده السور حتى مش عالي عشان اللي يقع من عليه يموت. ما هي بيه وقعت على دماغها يا بيه، ده يومها ست فوزية بيكت عليها كتير قوي. مين فوزية دي؟ دي مديرة الدار. طب وايه اللي يخليها تهرب وهي بتتعلم وتتربى تربية كويسة؟ الله اعلم بقى يا بيه. طب احكيلي عن العفريتة اللي بتظهر. وبدأ يتكلم ويحكيلي عن عفريتة بتظهر ورا المبنى كل يوم بالليل، وإن بنات كتير في الدار شافوها عشان كده بقى ممنوع حد ينزل من الدار بعد المغرب. وده لأن لو الوزارة شمت خبر بموضوع العفريتة ده هيجي تفتيش وممكن الدار تتقفل كمان. وكنت قاعد معاه في أوضته الصغيرة وكل اللي حوالينا ضلمة ويدوم المبنى منور بكام لمبة. ووسط تركيزي معاه لمحت من شباك الأوضة حاجة واقفة هناك عند آخر السور، اللي خلانا نلمحها إنها كانت بتلمع أو منورة بنور خفيف في الضلمة، كأن جسم واقف متخشف في الضلمة. حاولت مخليش محروس ياخد باله وبدأ حماس الصحفي يولع جواي. هي دي ممكن تكون العفريتة اللي بيقولوا عليها؟ ولو هي فأنا لازم أخد التجربة بنفسي، لازم أكتب عن حاجة واقعية المرة دي. هيطردوني من الشغل يا جدعان. وبكل هدوء بصيت له محروس وقلت له انا عايز ادخل الحمام. بصلي باستغراب بس قام معايا وشاورلي على مبنى الدار. كان في حمام ملحق بيه. اتجهت ناحيته عشان يقولي بسرعة يا باب الله عليك، مش عايز مشاكل مع حد. ابتسمت واتجهت ناحية الحمام. طبعا كان مراقبني بعينيه لانه مش مطمن ليه. دخلت الحمام ووقفت افكر شوية. بالظبط كده شباك الحمام نطيت منه بهدوء وبقيت ورا الحمام الناحية التانية. دلوقتي بقى المطلوب مني امشي ناحية المكان اللي شفت فيه الجسم. يا رب اي موقف رعب يحصل عشان اكتب عنه، يمكن عشان انا بكدب في مقالاتي فالمبيعات بتقل. لفيت حوالين مبنى الدار واللي كان 4 أدوار تقريبا لحد ما وصلت لاخر السور، المكان اللي شفت فيه الجسم واقف، بس طبعا ملقتش اي حاجة، مجرد سور ومكان كان مهجور وضلمة شديدة حواليا. حسيت بشوية احباط وما بقتش عارف اعمل ايه.
بس مفيش ثواني وسمعت صوت حاجة بتتحرك جنب السور، كأنه صوت حد بيزحف. حسيت بقلبي بيدق وأنفاسي بتتسارع من الإثارة. فضلت أبص ناحية الصوت عشان أفاجئ بصوت حد بيبكي وبيتوجع. الصوت كان مخيف جدا وفي نفس الوقت حزين، كأن حد بيتألم وبيستغيث. قربت جنب السور وشغلت فلاش الكشاف، واتنفضت لما شفت جسم مكتوم على بعضه عند زوايا السور ومديني ظهره. الجسم كان شعره طويل وبيبكي. عرفت انها بنت، ما بقتش عارف دي بشرية ولا عفريتة. قربت منها وانا برتعش، مديت ايدي بالراحة خالص على كتفها. في اللحظة دي بصتلي وشهقت من الصدمة. كان وشها كله دم وعينيها حمرا وشكلها مرعب. وبدون مقدمات لقيتها بتشاور بصباع مكسور ناحية الدار. رجعت بسرعة لورا عشان اتكعبل، وقع في الأرض. جسمه كله اتنفض وقمت بسرعة عشان تنزل ايد قوية على كتفي تخليني اتنفض. بصيت لصاحبها لقيته محروس اللي كان بيبصلي بشراسة. ايه اللي جابك هنا يا بيه؟ خدت نفسي بالعافية وحاولت اتمالك نفسي قدامه، وبالأخص لما البنت اختفت. وطلعت صوت مضطرب، كنت باخد كام صورة للمكان لزوم المقال بقى. يا بيه ما اتفقناش على صور، انت كده هتوديني في داهية. خلاص همسحه. ورجعنا الأوضة وكمل الحكي. بس أنا كنت في وادي تاني. مين البنت دي؟ وليه كانت بتبكي وشكلها مخيف بالشكل ده؟ بعد ساعة استأذنت ومشيت. روحت بيتي وحاولت أنام من الإجهاد. كنت متوتر ومضطرب جدا ونمت. بس في نومي كانت هناك متكومة في مكان ضلمة وعمالة تبكي بصوت يقطع القلب. وقفت ابصلها وحاولت اتكلم بس معرفتش. ركزت معاها لقيتها بتبكي دم وبدون مقدمات. وقفت وهجمت عليا. شفت وشها بكل تفاصيله وقتها رغم الدم اللي عليه وصرخت. صحيت مكاني اخد نفسي بالعافية. قمت عملت كوباية قهوة وانا عمالة افكر. واستمر الحلم لأكتر من 4 أيام بنفس التفاصيل. بشوفها بتبكي دم بصوت يقطع القلب، لدرجة اني بقيت بسمع صوت بكائها في شقتي وانا صاحي. حسيت اني هتجنن. لو استمر الوضع بالطريقة دي انا لازم اجيب ملف البت دي من الدار واعرف تفاصيل حياتها كانت ايه، ومحروس هو اللي هيجيبه. وللعلم في سر عايز اقولك عليه بخصوص محروس ده، عينيه خبيثة، يعرف يعمل كل حاجة عشان الفلوس. واحساسي بيقولي انه عارف تفاصيل موت البنت كمان. ماشي يا محروس، يانا يا انت. تاني يوم كلمت اختي تكلم بواب العمارة وتضمني قدامه عشان يكلم اخوه محروس يجيب لي الملف بتاع البنت. وطبعا عرضت مبلغ كويس. ومحروس كان من النوع الغبي، الفلوس بتلحس له مخه. وما تستغربش انه وافق وقال لي تعالى بعد يومين. وفعلا رحت المحروس بالليل وكان مصور لي الملف. قعدت معاه في الأوضة اتصفح الملف وشفت صورة البنت هي نفسها اللي بشوفها في الحلم. كان شكلها بريء وبتبتسم في الصورة بطريقة وجعت قلبي. وانا بحكم كتاباتي عارف انها عايزة توصل لي رسالة، لان ظهور القرين دايما مرتبط بالرسائل. في اللحظة دي بس سمعت صوت كلاكس عربية من بره. محروس قام اتنفض وقال لي خليك هنا يا بيه، ما تخرجش وربنا يستر. وقفت راقب من الشباك وانا مختفي، وشفت راجل نازل من عربية فخمة ولابس بدلة وبيقول ايه الاخبار يا محروس؟ كله تمام؟ كله تمام يا بيه وتمام قوي. المكان جاهز للحفلة بكرة؟ طبعا يا بيه. ماشي يا محروس، خلي بالك بقى. حاضر يا بيه. وركب عربيته ومشي. وبدأ الشك ينهش قلبي. محروس غبي وانا لازم اطلع كل اللي عنده. ولعتله سجارة لما رجع وقلتله مين ده يا محروس؟ ده اسماعيل بيه صاحب الدار. وحفلة ايه دي بقى؟ اصل البنت شهد كملت 16 سنة وهنسلمها للي هيتبناها بكرة في الحفلة اللي بتتعمل كل شهر عشان تسليم البنت. ومش عارف ليه حسيت ان حل اللغز كله في الحفلة دي. تاني يوم اجرت عربية وركنت بيها قدام الدار وفضلت اراقب المكان. كانت حفلة بسيطة بيقدموا فيها اكل وعصاير. وبعدها جت عربية فيها راجل لابس بدلة، قعد معاهم شوية وبعدها خد بنت منهم في عربيته وخرج من الدار. ولقيت نفسي طلعت وراه. صدقني لو قلتلك ان كل ده وانا ماشي ورا احساسي. ووصلنا لعمارة في وسط البلد. خد البنت وطلع بيها العمارة. وبرضه لاحظت حاجة مريبة جدا.
نظرات الراجل للبنت مش نظرة اب جاي يتبنى، دي نظرة تانية خالص. وانا صحفي وعارف قوي يعني ايه النظرة دي، وجالي شعور ان لازم استنى. واستنيت كتير قوي، اكتر من 6 ساعات وانا في العربية. وكان في حاجة جوايا افضل نتحرك رغم ان كنت زهقت زهق الدنيا. بس فعلا الراجل نزل ومعاه واحدة تانية. ايه ده؟ ده هي نفس البنت، بس لابسة زي فتيات الليل بالظبط. وشها كان عليه كمية مساحيق تجميل كتير جدا، ورغم كده كان في نظرة انكسار في عينها رهيبة. وركبت العربية مع الراجل واتحركوا. طلعت وراهم فورا، وبمعجزة عرفت اخليهم ما يغيبوش عن عيني. في النهاية وقفوا قدام كباريه، وخد البنت ودخل بيها جوه. غصب عني فضلت واقف مستني ساعة كاملة، ولقيته طالع لوحده والبنت بقت لوحدها جوه. اتسمرت مكاني وانا عمالة افكر مين الراجل ده، وخد البنت يباعها في الكباريه ولا ايه؟ وازاي الدار ما تتأكدش من اللي جاي يتبنى اصلا؟ مصيبة تكون الدار اصلا عارفة وبتبيع البنات دي. ويا ترى عمل فيها ايه في الشقة فوق عشان يحولها من بنت بريئة للبنت دي؟ ضربها ولا صورها وهددها؟ قرأت كتير وعارف طرق تجنيد في الفتيات دي عاملة ازاي، وكلها طرق بشعة. وحسيت وقتها بغضب كبير. انا لازم اتأكد من اللي بيحصل ده، ولازم اعرف البنت ماتت ليه. مسكت تليفوني ورنيت على رقم. شوية ورد: مساء الفل على احلى امين شرطة في الداخلية. يا ابني انا علقت 3 نجوم، ده انا خلاص هطلع معاش بعد بكرة. طب مش ناوي تعلق النسر؟ لا لا، اخرنا 3 نجوم والحمد لله على كده. طب ايه رأيك في اللي هيخليك تعلق النسر؟ يا ابني ممنوع، يخرب بيتك جايب له مصيبة المرة دي. قضية غريبة ومعاها الدليل، بس محتاجك معايا. مش انت كنت عارف بتاع عفاريت وبس؟ ايه اللي دخلك في القضايا؟ خليك جدع وقف معايا. عايز ايه؟ راجل عجوز حارس دار ايتام، عايزك تقرره بكل اللي يعرفه عن الدار دي. سهلة يا ابن خالتي، عرفني مكانه وهقفشه وهو مروح. حبيبي، وان شاء الله تعلق 3 نصور كمان. كان جدع ومحترم جدا، وفعلا لبس البدلة بتاعته وخدته بعربيتي ووقفنا قدام الدار. واستنينا كتير لحد ما اتحرك محروس عشان يجيب علبة سجاير. ونزل فايز ابن خالتي ومسكه كأنه مسك حرامي بالظبط. شده على العربية وحط الكلبشات في ايده كمان. بصلنا محروس برعب وقال: والله ما عملت حاجة، وانت يا باشا عارف كده. كان بيبصلي انا ويقول لي كده بعد ما افتكر ان ظابط. بصيت له بغضب مصطنع وقلت له: والبنت اللي قتلتها جوه الدار؟ والله ما انا يا باشا، ده اسماعيل بيه، والله ما انا. بس انا معايا معلومات بتقول انت اللي قتلتها. يا باشا والله ما حصل يا باشا. طب احكي لي كل حاجة، ولو ساعدتني هعتبرك شاهد في القضية ومش هسجنك. حاضر يا باشا. اسماعيل بيه كل فترة بيحب ياخد غرضه من البنات وهم متخدرين، بس بالصدفة البت دي بالذات ما شربتش العصير وما اتخدرتش. ولما راح لها بالليل وبدأ معاها صرخت وصحيت، بس كان شارب وعايز البت بأي طريقة. والبت كانت مريضة قلب، البت ما استحملتش وماتت يا بيه. وقتها جابني وكانت فوزية مديرة الدار معانا، واتفقنا نرميها من فوق السور على دماغها ونقول انها حاولت تهرب ووقعت ماتت. وعرف اسماعيل بيه يظبط الحكاية ويطلع تصريح بوفاة البنت ويدفنها. وانا يا بيه كنت فاكرك جاي تسمع قصة رعب وخلاص وهاخد الفلوس، ما كنتش اعرف ان سيادتك ظابط. قلت له بغضب شديد: دي من عمايلك السودا. طب والبنات اللي بتخرج من الدار دي بتروح فين؟ معرفش يا باشا. شكلك حابب السجن يا محروق. هقول يا باشا، انا سمعت بس والله ما شفت انهم بياخدوهم يشغلوهم في الحاجات الوحشة وكده. تشهد بده قدام النيابة ولا وديك في داهية؟ هشهد يا باشا، والله هشهد، بس ما ادخلش السجن. ونزلناه بعد ما خدنا بطاقته واحتفظنا بها عشان يخاف وما يهربش، وخدنا منه عهد ما يحكيش اطلاقا عن الموضوع ده. بصيت لفايز اللي دمه فاير وقلت له: طب والعمل؟ انت عارف مكان الشقة بتاعت الراجل اللي خد البت ده؟ ايوه عارفها. طب استنى، هتعمل ايه؟
هكلم حد مهم. بالله عليك يا فايز، شوف لنا حد مهم ومحترم، حد عنده إنسانية يقف معانا. يا ابني أنا هتصل برتبة كبيرة، أنا مش قليل في الداخلية. واتصل فايز وحكى الموضوع كله لعميد في جهاز سري في الداخلية. ومفيش دقايق ولقيت العميد بيكلمني وبيقول جملة واحدة: اكتب مقالك ونشوف جريدة ونشوف كل مكان تقدر توصله، وتاني يوم انا هتصرف. واداني رقم رئيس التحرير، وفعلا مسكت قلم يومها وكتبت: السيد النائب العام بلغ لمن يهمه الأمر من الصحفي يوسف عبدان. وفعلا كتبت مقال جبار ما كتبتش زيه في حياتي، وكلمت رئيس تحرير الجريدة دي واتنشر فيها، وبعت كل المحررين عشان المقال يتنشر على كل المواقع والسوشيال ميديا. كان مهم جدا احولها لقضية رأي عام. وتاني يوم بس واتحركت وزارة الداخلية ناحية الدار، واتقبض على صاحبها ومديرة الدار. وكلها أيام من التحقيق، وعرفنا الكوارث اللي كانت بتحصل في الدار دي. الدار بتبيع البنات للكبارات عشان يشتغلوا في الحاجات الوحشة عن طريق وسيط، والوسيط ده رجل أعمال كبير، وصاحب الدار بينتهك أجسام البنات كل أسبوع وهم متخدرين عشان مزاجه، تحت مباركة مديرة الدار. وكل الأوراق مضروبة لأنه بيحط أسماء وهمية في عمليات التبني، وفي الحقيقة البنات بتروح للبيع مش للتبني. واتحكم في القضية بفضل الله بأحكام تقيلة جدا، واتحطت الدار تحت مسؤولية الحكومة مباشرة بعد كده. والأهم من ده كله، لما المقال سمع في كل مكان اتعينت في جريدة كبيرة قوي. ونسيت أقول لكم، شتمت مدير المجلة بتاعتي في التليفون وقدمت استقالتي. كانت دي نهاية حكايتنا. ما تنسوش اللايك والشير للفيديو للقناة كلها. كان معكم زيز، استنوني في فيديو جديد وحكاية جديدة، وإلى اللقاء.